بلي عندنا ايكيب، بلي هذه ايكيب جان ان شاء الله تروح بعيد ان شاء الله، ماكي ماشي السنه العام الجاي، والحمد لله حنا لا كوب رانا كيما نقول لك ماتش بار ماتش، وان شاء الله اللي فيها خير ربي يجيبها ان شاء الله. يعني كانت مباراة جيدة كما يقولوا، كانت مباراة يعني لعبنا بكل روح رياضية مع مام هما يعني كما يقول لك الميار كي غاني، فهمتيني. ماركاو لنا بيت في دقيقة يعني اللي كانت صعيبة شوية، مي لازم نكسبتيو هذه هي البالون، ماركاو لنا بصحتهم، وحنا درك نكملوا في المشوار تاع الشامبيونان ان شاء الله، وربي يقدر الخير ان شاء الله. إذا السيد بوشبوبة اللاعبون وكذلك المدرب العربي يعني يعزمون على تغيير الوجه النمطي اللي ظهروا به لحد الآن في قسم الهواة، وعلى إزالة العوائق كذلك في البطولة. والله في الحقيقة كما صرح المدرب، المقابلة تاع الكأس اللي لعبناها مع فريق بسباس هو فريق محترم، وين ما حضرنالوش في الحقيقة بعد الهزيمة تاع ماغرا. حنا كنا تكلمنا مع اللاعبين، قلنا اخر مقابله تاع الفاصله لي لازم او 17 نقطه باش يعني نكونوا فاصلوا تور ان شاء الله نكونوا مرتاحين. بعد ما جات الانهزام هذه تاع فريق ماغرا، وانا الشيخ زواني ممكن جا الدار البيضاء شفت الفريق تاع ماغرا اللي هذا اللي فزتوا عليه. ممكن على كل حال باش نكملوا في الحديث، انهزام الفريق تاع اللي هزمنا يعني كنا مربحين في الشوط الاول بهدف مقابل 0. والله ما عرفنا كيفاش الشوط الثاني تبدلت المقابله، تبدلت المعطيات تاع المقابله حتى اصبحنا منهزمين بهدف. على كل حال غدو من ذاك يعني درنا لهم ليمنا اللاعبين ودرنا اجتماع، قلنا لهم شنو هذا المقصود يعني تاع الهزيمه تاع ماغرا، يعني ماهوش فريق يعني اللي يكون مستوى حالي كيما حنا كنا مأيدين باش نربحوا المقابله. وجاب لي ربي هدرت لهم قلت لهم راكم تخموا بزاف على الكأس الجمهوريه ونسيتوا البطوله. قال لك يا شيخ والله جزنا اكوتي، بصح نقول لك ان شاء الله في مقابله الكأس نبرهنوا لك باللي حنايا فريق ونمثلوا قادرين في البطوله ان شاء الله في الروتور نبينوا. ولهذا التحضير تاع 3 ايام، وين المدرب ما كاش يعني في الحقيقه كان غضبان على المقابله تاع المقرا، ولهذا حضر 3 ايام يعني المقابله الكاس. ولهذا كانت النتيجه، ونقول للاعبين والمسيرين وخاصه المدرب اللي راهو يلعب مجهود كبير، باسكو هذا المدرب ما تنساش باللي راهو تعب مع اللاعبين، وين كنا يعني في بدايه الموسم الامكانيات ما كانتش حقيقه، وباش تصيب مدرب كيما هذا الاخ راهو شاد لك يعني الفريق. وحنا فريق محترم، فريق نقول لك بكل صراحه فريق اللي اغلبهم كاع شباب، وكاين فريق اغلبيتهم ما لعبوش يعني في ديفيزيون هذه تاع ناسيونال 2، ما عندهم يعني ما عندهم ناقصين شويه خبره في الاخر. وعندنا بعض اللاعبين يعني 4 ولا 5 راهم يعني هنا. وحنا ان شاء الله حنا ندوموندو حنا في لافاس روتور نبازو بوكو بليس على الشامبيونا، ننساو مام البارح قلت لهم نساو الكاس، وحنا ماذا بينا نروحوا الكاس بعيد، بصح ستا بونيس بورنو، بصح الاكثريه لازم نولوا البطوله. وحنا ان شاء الله في الاسبوع هذا لازم نبداو التحضير تاعنا باش نلاقوا فريق وداد بوفاريك اللي نجيبوا عندنا، ومن بعد نمشيو لفريق خميس خصنا، ومن بعد نجيبوا 2 فرق منهم الغايه وفريق تحت الاخضريه. بالتوفيق. نعم ان شاء الله. نعم بكل التوفيق، هنيئا لكم مره ثانيه انتم وكذلك فريق شباب الزاويه، والفريقان كذلك اتحاد بالخير ومولوديه البيض. فريق اخر من القسم الجهوي جانب كان قريبا من التأهل أمام فريق مولودية وهران. نشاهد صور مباراة نجم تلغم مع مولودية وهران. النجم الذي كان كما ذكرت قريبا من التأهل سيطر على معظم مجريات المقابلة، ضيع العديد من الفرص، لكن خبرة وحنكة لاعبي مولودية وهران صنعت الفارق و يعني أهلت فريق الحمراء. نستمع ربما لانطباعات ما بعد هذه المقابلة. أمين إن أمكن. En face qui s'est bien battue. Voilà, donc le principal dans ces matchs-là, c'est de gagner, quoi. On a gagné 1-0, c'est bien, on aurait pu se mettre à l'abri un peu plus vite. Mais voilà, quoi, on retient la qualification. C'est pas là où on peut jouer au football parce que les conditions sont difficiles. Bon, satisfait parce que
Après, il y avait une bonne ambiance aussi, même si à un moment donné, il y a Chaouchi qui a été un peu en difficulté sur des jets de pétard. Sinon ben voilà, hein, c'est un match qualificatif. On a pu passer ce tour-là. Maintenant, place au tour prochain. المهم انه اللاعبين تاعنا نشكروهم على الاداء تاعهم خاصه من جانب بدني وين تجاوزوا الطاقه البدنيه تاعهم. كانت هذه تصريحات مباراة مولودية الجزائر مع أمل بوسعادة التي سنعود إليها لاحقا، وسنعود كذلك ربما لتصريحات ما بعد مباراة تلغمة مع مولودية وهران. أعود إليك كريم. نجم تلاغما كاد أن يعني يرفع العدد إلى 4 فرق من القسم الجهوي، لكن الفرق المتأهلة لحد الآن تأهلت عن جدارة، لذلك ربما المؤشرات يعني تعطينا الانطباع بأننا سنشاهد ربما واحد من هذه الفرق الأربعة على الأقل في أدوار متقدمة، بغض النظر عن القرعة وما ستسفر عنه لاحقا. فريق مولودية وهران اختصاصي في كأس الجزائر. فريق مولودية وهران عراقته يعني كفاءة لاعبين. الميركاتو اللي داروا فريق مولودية وهران ميركاتو مميز، امتد بلاعبين يعني عندهم خبرة وتجربة. نظن باللي فريق مولودية وهران كما يقول لك دوسمون مي سيرمون، وهذا الفرق اللي كبيرة اللي تروح ب 1-0 2-1 1-0 2-1 تبعد في كاس الجزائر. ونظن باللي فريق مولودية وهران ما قواش عليه الضجيج في كاس الجزائر، ولا المدرب ولا الرئيس قال باللي انا راني نروح لكاس الجزائر. من هذا البلاطو ان شاء الله مشاهد الكريم نكونوا يعني ان شاء الله نقول باللي فريق مولودية وهران من الفرق اللي راح يبعدوا في كاس الجزائر، راح يكونوا في الدور انا نقول حتى النصف النهائي في كاس الجزائر، لانه فريق راه ساكت يمشي سيرمون غير بالعقل يعني ودارني ريكروتمون ما شاء الله. نظن باللي فريق مولودية وهران راح يكون عنده كلمه في كاس الجزائر. نرجع لفريق تلاغما، يعني كل تحيه تقدير واحترام لفريق تلاغما. كان مباراة كبيرة اليوم، مباراة كبيرة انهزم بنتيجة صغيرة 1-0 يعني كان أثر يعني بعمل فردي من سيف تومي في الدقيقة 72. أثر العرق البارد لفريق مولودية وهران بخبرته وتجربته. كان يعني فاز على فريق غريزان في الدور، فريق غريزان فريق محترم في الدور السابق. ضمن تحية والتقدير والتشجيع، ونتمنى له النجاح ان شاء الله لفريق تلاغما. نعم. على عكس ذلك عمر، اتحاد بالخير، مولودية البيض، شبيبة أو شباب الزاوية وشباب الدار البيضاء كذلك، 3 فرق من الجهوي وفريق من قسم الهواة. بغض النظر عن القرعة، هل ننتظر أن يعني بهذا الأداء وبهذه الندية يعني مع الفرق الكبيرة، هل ننتظر أحد هذه الفرق في أدوار متقدمة الدور الربع نهائي على الأقل؟ ما نقولوش لا ما يزعفش رضا. نظن ان القرعه هي كل شيء، وما على بالهم بلي القرعه تلعب دور كبير. لو تحطك القرعه في ميدانك الان فريق من الجهوي تحطك مع فريق من الهواة ربما من الدار البيضاء، عندك لي شونس اكثر من انك تحطك مع فريق من الرابطه الاولى على ميدانه، خاصه اذا كانت اهل وفاق سطيف ولا اتحاد العاصمه ولا شباب قصيم. نظن مباريات صعبه خاصه خارج الديار. نظن كما قلت لك النقطه اللي تتقوى بها الفرق هذه انه تكون في ملعبها وتكون امام جمهورها وتكون امام فرق ربما هو يفضل يطيح مع فريق من الرابطه الثانيه على انه يكون من الرابطه الاولى اللي عنده خبره في الكاس. لما ربما لو يتاهل وفاق سطيف، انك لو يخير بين وفاق سطيف اللي عنده هذيك التقاليد في الكاس مع فريق من الرابطه الثانيه، نظن باللي راح يفضل يطيح مع رابطه، لانه الحظوظ تاعو تكون اكبر في التاهل. نعم. لذلك نقول باللي عندها حظوظ فرق هذه، لكن القرعه تلعب دور في السيروره تاعها الى الامام. وهو كذلك. عمر، قبل أن نواصل نشاهد التقرير الذي أعدته حول بقية مميزات هذه الجولة والمباريات التي جرت اليوم وأمس وكذلك أول أمس. على عكس الدور السابق الذي كانت نتائجه منطقية إلى حد كبير، حملت مباريات الدور السادس عشر مفاجأتين من العيار الثقيل. الأولى بإقصاء نادي بارادو بضربات الترجيح أمام مولودية البيض، فيما ودع أولمبي المدية المنافسة بنفس الطريقة على يد اتحاد بالخير، قبل أن يلتحق بهما اتحاد الحراش المقصى على يد اتحاد بسكرة بهدف دون رد. بقية أندية الرابطة الأولى المشاركة في هذا الدور لم تجد صعوبة كبيرة في تجاوز منافسيها، بداية بشباب الوزداد الفائز على نجوم وسط إليزي بثنائية، ودفاع تجنانت الذي تمكن ولو بصعوبة من تجاوز عقبة مولودية سعيدة. شأنه شأن مولودية الجزائر الذي عاد بالتأهل من بوسعادة بعد فوزه على الأمل المحلي بهدف ل0.
كما حجز فريق مولودية وهران مقعدا له في الدور السادس عشر بعد الفوز بميلا على نادي تلاغمة بصعوبة، على عكس اتحاد بلعباس الذي حسم الأمور مبكرا أمام الشباب الرياضي لقايس. وبدوره اتحاد البليدة الذي يعاني في الرابطة الأولى حسم مواجهته لجمعية وهران بثنائية قدم بفضلها موعدا لأنصاره في الدور المقبل. ومن جهتها شبيبة القبائل التحقت بركب المتأهلين بعد أن أنهت مغامرة شباب ودرهيو في المنافسة لتتأهل لحد الآن إلى الدور السادس عشر. 8 فرق من الرابطة الأولى، فريقان من الرابطة الثانية، فريق واحد من قسم الهواة، و3 فرق من الجهوي، في انتظار اكتمال عقد المتأهلين بفريقين من الرابطة الأولى من مباراتي شبيبة الثورة وفاق سطيف واتحاد الجزائر شباب قسنطينة. في بقية المباريات إذا النتائج كانت منطقية. فوز اتحاد بلعباس على شباب بلدية قايس، شبيبة القبائل على شباب ودرهيو، مولودية العاصمة ولو بصعوبة أمام بميدان أمل بوسعادة، اتحاد بسكر على اتحاد الحراش، واتحاد البليدة على جمعية وهران. نتائج منطقية، والمفاجآت يعني اقتصرت على المباريات التي تحدثنا عنها سابقا. سي سير كما قلت لك لانه هذه مقابله تاع كاس، ما تقدرش تعرف ما كاش فريق صغير ولا فريق كبير، لانه هذه هي النفسيه. كما كنت نقول من قبل انه النفسيه، وما تقدرش تعرف الفريق كيفاش راح يكون هذاك لو جور جي دو ماتش تاع لو ماتش دو كوب. شفنا كاين دي سيربريز سي نورمال يكونوا لي سيربريز، باسكو يقول لك اون فوتبول سي لا دام كوب سي تيل كي ديسيد. دونك اليوم الا شفنا مفاجات، دونك سي لوجيك اي كيلكو بار سي سكي في لو شارم تاع لا كوب دالجيري. نعم كريم، اتحاد بلعباس هو الاخر كذلك على غرار مولودية وهران بطريقه يعني بانتظام يتقدم نحو الادوار القادمه، مثل كذلك ربما شبيبه القبائل ولو اليوم امام فريق شباب ودرهيو بصعوبه، مولوديه الجزائر كذلك امام امل بوسعاده، في انتظار فريقين اخرين من الرابطه الاولى ليرتفع العدد الى 10. في كاس الجزائر كاين فخ، يعني كاين بعض الفرق تتجاوز هذاك الفخ، يعني نظن باللي كاين براحتها مع فرق اللي تكون تلعب في نفس المستوى كما هي قسم اول او قسم ثاني، وكاين بعض الفرق تحبل على حسب وضعيتها باه تلعب مع فرق صغيره بين قوسين. فريق اتحاد بلعباس اليوم تجاوز فخ، كذلك الفريق مولودية الجزائر اللي كان في مقابله صعبه امام فريق امل بوسعاده بجمهوره، امل بوسعاده اللي راه بمدرب جديد، يعني لاعبين راهم طري موتيفي. نظن باللي فريق بوسعاده يعني كان اسهل العرق البارد لفريق مولودية. نرجع لفريق شبيبه القبائل، هنا الاشكال يبقى فريق شبيبه القبائل راه يفوت بازمه، وهذا الفريق ازمه تكون في مؤخر الترتيب، يعني من الصعب باش تجاوز الازمه تاعها، خاصه لما تكون عندها مقابلات بياج. فريق ودري وانا كنت شفت المباراه، كان يعني 2 ولا 3 لقطات ضيعوا يعني اهداف محققه، يعني اللاعب وجه لوجه مع المرمى يقيس الكره خارج الاطار. نظن باللي نقص التركيز. كاين فريق ودري اليوم اقرب للتاهل، نظن باللي فريق شبيبه القبائل بالاداره جديده بالمدرب جديد، نتمنى لهم التوفيق وان شاء الله يعني يكون عندهم مشوار اللي كان يعني في السنوات الماضيه يرجع لفريق شبيبه القبائل كما كان كبير في السنوات الماضيه. والتحدي جديد وقادم للمدرب نور الدين سعدي الذي كان حاضرا بهذه المقابله. نستمع لما قاله المدرب نور الدين سعدي عقب هذه المقابله، بالاضافه الى المدرب مراد زروق من شباب ودرهيو والذي يستحق التحيه والتقدير. C'est pas moi qui les ai qualifiés. C'est les joueurs. Bon, la coupe, je l'ai dit, c'est l'objectif de toutes les équipes qui sont qualifiées. Chacune qui est dans la course, son objectif, c'est la coupe. Mais la grosse difficulté, c'est le championnat. Et je vois sincèrement que j'aurai un gros travail à faire. Et j'espère pouvoir
trouver des solutions. بون هذا الماتش كونسونطرينا له بيان مالغري المشاكل اللي كانوا في الاداره. دخلنا المباراه بعزيمه وين كنا حابين نربحوا. بون لو بيت اللي ماركيتو سي غراس اصحابي في مون برومي بيت في تيزي وزو في ماتش اوفيسيال، وان شاء الله نكملوا في هذا لانونسي في لاكوب وبروشان ماتش مع بليده ان شاء الله نكونوا واجدين ان شاء الله. والله غير حضرنا المقابله كما ينبغي. كنا نتوقعوا صعوبة المقابلة، يعني فريق نادي إفريقي يعني بالحجم جياسكا. مي كي نشوفوا أطوال المقابلة يعني كانت متكافئة إلى درجة كبيرة. ضيعنا فرص، كنا قادرين نرجعوا في المقابلة في أي وقت. كنا داخلين شويه بضغط، شويه اسم تاع الشبيبه ودري شويه ديفيرونس فاهم النيفو. مي كي دخلنا للتيران نورمال ما كانش ديفيرونس بزاف. لا غالب شويه الفيزيكمون كانوا مليح علينا شويه. مي نخدموا حنا بنعاودوا العام الجاي ان شاء الله بالك نلعبوا كونت ليهم نخلفوا الطار هذا ان شاء الله. عمر، بداية موفقة بالنسبة لإلياس بن يوسف، بداية محفزة للمدرب نور الدين سعدي مع شبيبة القبائل كذلك. بالطبع بداية موفقة للاعب وحتى المدرب، يعني من الحظ تاعو انه جات اول مباراة كأس امام وادي الرهيو اللي ما كانتش صعوبة كبيرة لشبيبة القبائل. لاعب قدر يتأقلم سريعا مع الفريق، عكس نظن حمار اللي راهو في مشاكل مع الفريق بسبب عدم تلقي المستحقات بعد الامضاء، وهو اللي لعب وخرج بالبطاقه الحمراء في المباراه تاع البطوله امام الثوره. ما عدا ذلك نظن باللي حتى اللاعبين كما تحدث بن يوسف ما تاثروش بالمشاكل ولا الاشياء الاداريه اللي كانت في الاسبوع هذا واللي تمخضت عن انهاء مهام المكتب المسير وتعيين شريف من الرئيس جديد لشبيبه القبائل. نظن شبيبه بالاستقدامات تاعها بالمكتب الجديد والرئيس الجديد مع عامل الاستقرار نظن والمدرب الجديد سعدي اللي يعرف الكره الجزائريه، نظن بلي راح تقدر تدير خطوات للامام. نعم، قلناها ربما في مراحل سابقه، نتمنى ان تكون هذه المره ثابته وتكون يعني موفقه بالنسبه للشبيبه. نمر الى مباراه مولوديه العاصمه مع امل بوسعاده. الفوز صعب للمولوديه في مباراه شهدت توقفات كثيره وعديده، ونستمع لما قاله المدرب كازوني من جانب المولوديه وكذلك محمد باشا المدرب الجديد لامل بوسعاده. Il y a une équipe en face qui s'est bien battue. Voilà, donc le principal dans ces matchs-là, c'est de gagner, quoi. On a gagné 1-0, c'est bien, on aurait pu se mettre à l'abri un peu plus vite. Mais voilà, quoi, on retient la qualification. C'est pas là où on peut jouer au football parce que les conditions sont difficiles. Vous êtes satisfait? Ouais, satisfait parce qu'après il y avait une bonne ambiance aussi, même si à un moment donné il y a Chaouchi qui a été un peu en difficulté sur des jets de pétard. Sinon ben voilà, hein, c'est un match qualificatif, on a pu passer ce tour-là, maintenant place au tour prochain. المهم انه اللاعبين تاعنا نشكروهم على الاداء تاعهم خاصه من جانب بدني وين تجاوزوا الطاقه البدنيه تاعهم وبذلوا كل ما في وسعهم. نتمنى ان شاء الله اننا نحافظ على هذا الاداء من ناحيه الاراده ونحسن من اداء الفريق، وربما باستخدام لاعب او لاعبين نحقق نتائج ايجابيه تسمح لنا بضمان الباقي. ونختم ربما كذلك أمين بمباراة اتحاد البوليدة العائد والذي استحق استعادة التوازن أمام جمعية وهران. نستمع للمدرب الجديد كمال بوهلال وما قاله عقب هذا الفوز. اللاعبين مركزين كما يلزم الحال، لهذا علاش نقول لك مركزين يعني بعد تضييع يعني تضييع الفرص الاولى وتضييع ضربه الجزاء التي الاتحاد البليده يعني عاد وضرب بقوه في الشوط الثاني. لهذا علاش قلت لك يعني الفريق يعني من الناحيه المعنويه ان شاء الله خلقنا هذاك الديكليك هذاك. يعني اليوم نقدروا نقولوا بلي الفريق راح يامن على 90 دقيقه ان شاء الله. احنا واش نديروا نطلبوا يعني نخدموا في الهدوء ان شاء الله، هذه من جهه، والجهه الثانيه ان شاء الله يكون الحظ معنا ونمشيو ان شاء الله للهدف اللي رانا درناه يعني في باش الاتحاد البليده تبقى ان شاء الله في القسم الوطني الاول. المباراه كانت صعبه ضد جمعيه وهران، والحمد لله من قدرنا تاهلنا على هذه المباراه بان نولوا في الشامبيونا. وان شاء الله نشكر هذا الشاب كاع اللي ساندني اليوم وقف معايا من برومي ماتش، ومازال خير قدام والياسان بما طيحش. يعطيكم الصحه. فريق البليده لعب المرتدات الشوط الثاني وعنده مهاجمين خفاف، نظن استغل الفرص لما ضيع فرص تلقى هدف، نظن يستاهلوا التاهل تاعهم. احنا ما درناش حاجه كبيره باش نتاهلوا اليوم، نظن تبقى درس للمقابلات تاع البطوله ان شاء الله. هدفا مقابل صفر اتحاد البوليدة. إذا كما قال المدرب الجديد كمال بوهلال ليحقق الديكليك. هل هي مباراة يعني سي كمال بوشبوبة هل سيتمكن من خلالها الاتحاد من
تحقيق الديكليك كما قال كمال بوهلال واستعادة التوازن للقادم من مشوار البطولة. في الحقيقة السؤال هذا يجاوبك راجع أكيد في التقني ولا بصح اتحاد بليده على كل حال نطلبوا لهم إن شاء الله فاس روتور يعملوا بعد استقالة تاع المدرب سبع وجال من الفريق يعني المدرب هذا جالس في البليده ممكن ان شاء الله في الفاس روتور يقدر المقابلات يقدر يكون ان شاء الله كما قال البرنامج اللي مخطط ممكن يبقى في القسم الاول. نعم. بالنسبه لاكوبا يعني في كاس الجمهوريه ما لازمش تلعب يعني دو فرون تشد كوب دالجيري لو شامبيونا سيتو هو فرون في المرتبه الاخيره لابد يخبل في الشامبيونا من الاحسن. نعم اتحاد البليده ضروري يخمم يفكر في البطوله. وفريق اخر هو اتحاد بسكرة الفائز على اتحاد الحراج الذي تعقدت وضعيته على الجبهتين صح التعبير. على كل حال اولا نهني فريق القلب اتحاد البليده على التاهل وكنا فاعل خير عليهم كما كنت نقول لهم بالامس انه ان شاء الله بربي نكونوا فاعل على اتحاد البليده باش يفوز وكما كان الحال فازوا. وفيما يخص فريق بالسكرة هو اللي تأهل جعفر الخوان. لا فريق بالسكرة ثاني إلى في ان بون ماتش على حساب لي زيكو اللي سمعناهم والتأهل جاب لي ربي منطقي. نعم تأهل منطقي وهو نفس الشيء بالنسبة لشباب بلوزداد لجمعية عين مليلة وكذلك لمولودية بجاية الفريقان اللذان يمثلان الرابطة الثانية. غدا أو الاثنين والثلاثاء مباراتان في قمة هذا الدور خاصة التي تجمع شبيبة الصاورة بوفاق سطيف. شبيبة الصاورة بوفاق سطيف في ملعب بشار. هنا تصعب يعني في ملعب بشار أكيد. نظن باللي اخوان السطيفية يفهموني منيح واش راح نقول. عندها ربما لا حقيقة عندها 3 ولا 4 مواسم لو تيراج وصور تاع وفاق سطيف دائما يكون في ملعب 8 ماي 45. فعلا. ربما في اثناء 4 سنوات ل 5 سنوات راح يخرج خالد سطيف. فريق سطيف اختصاصي في كاس الجزائر. ان شاء الله تكون يعني المقابله تكون قمه في بشار مع فريق اللي ما يتهاونش في ميدانه ولكن الشيء الاكيد ولكن التحكيم في المستوى ربما نقولها لك اخ جعفر نقول للضيوف الكرام راح يكون احسن مباراه شفنا هذا الموسم ولكن التحكيم في المستوى. شبيبة الصاورة وفاق سطيف راح يكون من احسن المقابلات هذا الموسم لان زوج فرق يلعبوا كره نظيفه يعني خاصه الانتدابات كذلك شبيبة الصاورة يعني بانتداب اللاعب المهاجم الليبي وكذلك وفاق سطيف بمتابعه عواج وكذلك يعني بنوح حمزه بنوح. نظن باللي حتكون مقابله في القمه وان شاء الله تكون يعني في فائده كره القدم. نعم تكون مباراه في القمه مثل المباراه الختاميه كذلك عمر مباراتان ستكون من الاثاره يعني بمكان. نختم البرنامج بك عمر. بالطبع نبدا انا من انتهى زميل. نظن باللي وفاق سطيف إلا تتأهل في شبيبة الصاورة راح يروح بعيد في الكاس لأنه أصعب امتحان أصعب فريق في الدور هذا. نظن هي المباراة صعبة جدا. نروح المباراة الأخرى اللي جمع يستضيف فيها اتحاد الجزائر شباب قسنطينة هي أول مباراة ثأرية للقاء البطولة اللي كان فيها شباب قسنطينة على اتحاد الجزائر. وبهذه نشوفوا الوجه بالمباراة هذه تاع كاس الجزائر نشوفوا الوجه الحقيقي للفريقين اللي راح يكون في مرحلة العودة من البطولة الوطنية. نعم قبل أن نختم سي كمال بوشبوبة يريد أن يقول كلمة أخيرة تفضل. على كل حال شكرا على الاستضافة وفي النهاية إن شاء الله نقول نشكر اللاعبين كلهم يعني ونشكر المسؤولين تاع الفرع ونشكر كاع اللاعبين ونشكر المتفرجين وإن شاء الله هذه المقابلة تحفزنا يعني تاع الكأس باش نروحوا إن شاء الله في الروتور تاع لو شامبيون دو روتور باش نديروا او موان سيدي لو كلاسمون 7 6 ان شاء الله. وهذا فريق يعني تاع مستقبل ان شاء الله باش نخلوه الاغلبيه تاع اللاعبين باش ان شاء الله يكون في العام الجاي ان شاء الله باش نقدروا نتكلموا الكلمه تاعنا في البطوله العام الجاي ان شاء الله. ونشكر ان شاء الله السلطات المحليه اللي عطاونا اعانه ونشكر كاع اللاعبين والمسيرين وخاصه المتفرجين اللي ساندونا وبارك الله فيكم. شكرا جزيلا لك سي كمال بوشبوبة. هنيئا لكم مبروك عليكم مرة ثانية. رضا زواني المدرب شباب الزاوية هنيئا لكم كذلك وبالتوفيق كذلك في بقية المشوار. بارك الله فيك جعفر. سي تري جونتي دو فوتر بار et je vous remercie pour l'invitation. On espère être digne de votre valeur. أما فيما يخص الكلمة الأخيرة نقول نهني جمهور الشباب الزاوية لأنه كان جمهور من ذهب ونقول له باللي هذا هو الثمار تاع التعب تاع المسيرين بلا ما ننساهم لانهم اليوم
on est en train de récolter ce qu'on a semé surtout من الكوتي تاع المسيرين لانهم كانوا في المستوى عطاونا كاع الامكانيات وفروا لنا كاع الامكانيات وان شاء الله باذن الله ان شاء الله نكونوا دين دو لور فالور ان شاء الله بربي. شكرا جزيلا. شكرا عليكم. لك رضا زواني. شكرا لك كريم بن فضة على الحضور مرة أخرى ولزميل عمر سلامي. شكرا لكم مشاهدينا على المتابعة. نلتقي لاحقا بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله.